السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالك أخي خالد؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا بخير أخي أحمد. هل تسمح لي بزيارتك في منزلك غدا؟ بكل سرور، أهلا وسهلا ومرحبا. هل تتكرم بإعطائي عنوانك؟ نعم، بكل سرور. عنواني هو شارع الجامع بمصر الجديدة، قريبا من ميدان صلاح الدين. شكرا لك. وما رقم تليفونك؟ رقم تليفوني هو 146658 شكرا. ومتى تكون موجودا في البيت؟ بعد الظهر من الساعة 3 حتى منتصف الليل. وما موعد الزيارة المفضل بالنسبة لك؟ بين 7 و9 مساء. هذا موعد مناسب جدا. سأحاول أن أكون أمام بيتك في تمام الساعة 7 مساء. يسعدنا أن تتناول العشاء معنا غدا. شكرا لك. هذا واجبنا ونحن في خدمتك دائما. شكرا لك. عفوا، وأهلا وسهلا بك مرة ثانية. ولا تنسى أن تحضر معك الكتاب الجديد لمراجعة بعض الدروس المهمة. لن أنسى ذلك، وسوف أحضر الكتاب، ولن أنسى هذا العون العظيم. إلى اللقاء وألف شكر. إلى اللقاء غدا مساء.